تعالي يا فوزية جربي الزحليقة دي. يلا بينا نتزحلق على الزحليقة الجديدة. جايالك يا فوزي، شوف النطة دي. بس تصدق يا فوزي الزحليقة دي جميلة. يلا بينا عشان نجرب الزحليقة الجديدة زي بابا وماما. لا يا مش مفيش نزول عشان ما بتعرفش تعوم. فاكر اخر مرة عملت ايه لما غرقت؟ بس يا ماما ماليش دعوة، انا عايزة اجرب الزحليقة زيك انتي وبابا. حاضر هخليك تجربها بس لما اصحابك يعملوا لايك واشتراك.